حتى ولد الخير ولا ما كتقادى ليه الفلوس. شي ولد الخير لا مشى تعطاه الله، والله لا تقادات ليه فلوس، وخا يبقى غادي يلوح فيها في الزبل، وحاشا ديك النعمة داك الرزق واش يتلعب في الزبل. هادي شوفها انا غنموت، راه هادي زين، انا بحال ولاية، راه عندي 4 سنين كذا، ما عرفت 5 سنين، عطاوني هاد الولاية فيها 5 سنين، بحال ديال ميريكان هذا، راه عندنا 5 سنين، راه باقي ليا عام وغنمشي. وعقل على هاد المقولة، الشيء اللي كيعطيه الله ود الخير وما كيعرف منين جاي الخير، كيبقى مبوهل وغادي وهذاك ومسخسخ. اقسم بالله عمر داك المنبع اللي عطاه ليه الله ما غيتسد، حيت هو ود الخير، والله كيبغي يجرب العبد ديالو. ملي كيلقى العبد ديالو بانه راه عطاه وشو واش كيدير وشو كذا، كيبقى يعطيه. هذه راه معادلة، ماشي راه الله عز وجل اللي كيقولوا مشي انا. انت صاحبي صونات لك جداتك لا 2000 درهم، قلتي لا نو بنك الدولة. اهلا اللي مشى عند الوالدين، العائلة، الناس اللي كيقولوا العائلات خايبين، انا اكتشفتهم ولاو خايبين بزاف. تبدل كلشي ملي كانوا عندك فلوس. العائلة ما خايبينش، والله ما خايبين العائلة، الا كنتي انت خايب غيكونوا معاك خايبين. نرجعوا عاوتاني لديك الغريزة اللي عطانا الله عز وجل ديال الانسان، واخا كيخطا ما كيقولش راني خطات. هادي ديما دير، ديما كتبقى تضرب لك في الاداب وفي شحال من حاجة كتبقى تضرب ديما. هاد الغريزة خصك تحاول ديما تحيي.